كما شفتم المفاجأة في نهاية الفيديو. مشاهدينا الكرام، كما تشوفون اليوم شنو عندنا؟ طاووس ابن الطاووس. مشاهدينا الكرام، كما تشوفون هاي القفص مالتهم، وراح افتح واطب جوا وانظفها وارتبها ترتيباتها. كما تشوفون هاي القفص، وهاي ويانا مكرافة وايضا ويانا مكناسة ايضا. نعم، وراح نظف وارتب ترتيباتها، وفي نهاية الفيديو اطلعهم برا وهم يفترون بالبستان، ولكن المفاجأة في نهاية الفيديو. كسرت وصرنا بدون مكناسة. وشوفوا الجمال يا جمال، الجمال ترى يحكي بابا. شوف الأبيض، طاووس الأبيض كلها أبيض، حتى التاج مالته أبيض، يعني ريشة مالته أبيض، كلش أبيض، يعني شوفوا أبيض أبيض. وها هي نظفت القفص كما تشوفون، وهنا أكو ماي وما أقدر أنظفها لأن به ماي ومرطوب. وهاي القفص جوا خليت الريشة شوي هيجي على مود ينومون، وما أظن ينومون ولكن خليته. شوفوا يا جمال، شوفوا جمال العيون من قريب، شوفوا يا سلام. نعم يا جماعة، شوفوا الجمال، الجمال يحكي بهوا ملون، ملون بألوان وأشكال. طارت. ويا طاووس ابن الطاووس شقد جميلة والله. شوفوا يا جمال، يا سلام، ملون ملون، ريشة مالته، باو شوفوا التاج مالته، شوفوا يا سلام، تاج مالته نفس اللون مالته يعني، وذيك الأبيض هم أبيض، وهاي اللون مالته نفس اللون. باو شوفوا يا سلام يا جمال، شوفوا الجمال، شوفوا الريشة مالته، شوفوا يابا يا سلام. يا جماعة كما تشوفون هي اللون مالته. هسه راح نروح نشوف وياكم شوفوا هاي الريشة، هاي الريشة مالته، شوفوا شنو لونها، لونها يعني شلون لونها أخضر، شوفوا هاي اللون أخضر، ولكن من جهة ثانية هذا اللون من هذه الجهة أخضر، ولكن من جهة ثانية شوفوا يا جماعة غير لون، يعني أصفر صارت. شلون صارت أصفر؟ يعني هو سواها أصفر لو هيك مبين يابا شنو. يا سلام يا سلام، الله عليك يا طاووس، يا طاووس ابن الطاووس. بابا شوفوا الجمال، يعني منها صارت أصفر منها صارت أخضر، شلون يعني هو متغير لو هيك، يعني لونها هيك. اكتبوا بالتعليقات. شوفوا يا سلام، ممكن ملك الغابة أسد ولكن أنت ملك الطيور. شوفوا الريشة مالته شلون مزين، يعني تزييناته شوفوا، وهاي الجناح مالته شوفوا، حتى يقدر يطير. يعني أحيانا الكلاب يركض وراءهم وهو يطير، يعني يطير مسافة يعني هو يعني 200 متر 300 متر، يعني يطير بابا. شوفوا الخضار، شوفوا يا جماعة، شوفوا الرأس مالته، شوفوا شو ملون. يلا روح، يلا روح، راح أتركها بالحديقة شوي يتونس بابا. شوفوا يتونس هسه ويطلع أصوات هو منا وذيك منانا. نعم، وأخيرا طلع طاووس بالحديقة ويا سيفس وسيفس، احنا نقول سيفس وانتم شو تقولون ما ادري والله، وكلاب وراءه. تعال. وكلبي ايضا يشكك بهالامور، شنو هاي؟ يقول شو سوى هيك؟ شنو هاي؟ يقول باوا باوا عليه، شنو هاي؟ ليش هيك؟ هاي ترقص ترى، شبيك؟ يعني ترقص. نعم شوفوا. شكرا لمتابعتكم الى النهايه. اذا عجبكم الفيديو اعطوني لايك ودقوا الجرس واشتركوا بالقناه، هذا يساعدني كثير. بالنسبه لكم شيء بسيط ولكن بالنسبه لي غالي جدا جدا. نعم هنا بدأت العركة، لأن سيفس يقول أنت جميلة وعندك شعر وعندك وهاي الشغلات كلها، ليش ما عندنا وأنت ترقص قدامنا؟ يعني ما راح خوش عليهم على أعصابهم وتعاركوا ويا، وأنا فصلتهم. نعم ورجعت الهدوء للمزرعة مرة ثانية.